بداية أحب أتعرف على نفسي. أنا علاء مثلا القاسم، المدير التنفيذي لمؤسسة غنيم اليمن، وبكون إن شاء الله اليوم ميسر هذه المناظرة التي تدور حول موضوع الحوار الوطني بين مؤشرات النجاح والفشل. المناظرة هذه هي جزء من برنامج يأتي بشراكة ما بين مؤسسة غنيم اليمن ومنظمة سيف الورد وبدعم من الخارجية الألمانية. ومع هذا نبدأ المناظرة مع الأستاذة مهسي. معك دقيقتان بوقت وإذا زاد الوقت مؤتمر الحوار الوطني بإذن الله تعالى سيخرج هذه البلد إلى بر الأمان. هذه تركت 1963، يعني إذا حسبناها إلى 2013 أعتقد نطلع 50 عام. هذه التركة سيتم معالجتها خلال 6 أشهر من مؤتمر الحوار. أعتقد في حسبة بسيطة أنه بيكون الأمر يعني جدا صعب علينا من الداخل ومن الخارج. أنا من محافظة عدن، لكن حقيقة كنت داخل المؤتمر وأنا يعني شبه حزينة إنه في الجنوب وضعنا أسوأ بكثير مما موجود هنا في المناطق الشمالية، إلا أننا عندما دخلت الحوار شهر ورا شهر حقيقة كثير تغيرت وجهة نظري. من وجهة نظري أكبر مؤشر من مؤشرات يعني النجاح بداية الحوار هو جلوس الفرقاء الذين كانوا يتسارعون لأجل أهداف وطنية أو لأجل طبعا الثوار الذين خرجوا لأجل المطالب والتضحيات اللي ضافوها، بالإضافة إلى القوى السياسية الأخرى المشاركة في الثورة، نظرا لكل مشكلات اليمن التي طبعا هي مشكلات متراكمة. ورغم التحديات والصعوبات التي واجهتنا في الحوار الوطني، لكن ممكن نقول حتى الآن وصلنا إلى 90% من المخرجات الأساسية. إذا لم يكن هناك صعوبات في أي حوار فهو حوار شكلي، ولكن الصعوبات والتحديات التي في الحوار تدل أن هذا الحوار جدي. مؤتمر الحوار هو فرصة حقيقية جاهزة لا يمكن إنكارها من قبل الجميع، وأيضا لا يمكن التهاون بالقضايا المطروحة على طاولة الحوار. وجود المؤتمر الحوار في حد ذاته يعتبر أنه نجاح بشكل كبير، والاتجاه بالبلد إلى بر الأمان حتى لو كانت هناك صعوبات وعراقيل، لكن عندنا الأمل كثير أن مؤتمر الحوار في حد ذاته جمع القوى التقليدية أو القوى السياسية المتنازعة على طاولة واحدة لحل جميع القضايا الشائكة والحرجة والتي لا يمكن حلها إلا على طاولة الحوار. أيضا النقطة المهمة التي تؤثر أو التي أنها تشير إلى النجاح أن الاعتراف بالشباب والمرأة ومنظمات المجتمع المدني وإدماجهم هذه فرصة كبيرة. أنا أتمنى أن يكون الحوار ناجح، لكن ما يحدث ليس حوارا. ما يحدث الآن تحت مسمى مؤتمر الحوار الوطني الشامل ليس حوارا. يمكن أن نسميه مهرجان أو نسميه كرنفال أو نسميه فرص عمل أو نسميه أي اسم يليق به، إلا أن يكون مؤتمر حوار. طبعا أنا أخاف من نتيجة فشل الحوار، لأنه لا يوجد حل لأي صراع في النهاية إلا بالحوار، ولكن أن يكون حوارا جادا، حوارا تشترك فيه الأطراف الفاعلة، الأطراف المعنية، الأطراف التي بيدها التغيير وبيدها اتخاذ القرار. سؤالنا اليوم اجتماعنا هنا، هل فشل أو نجح مؤتمر الحوار؟ هو دليل على فشل. السبب البسيط هو أنا ممكن أدافع أيضا عن وجهة أنه لم يفشل، أنه لا يفشل إلا شيء له هدف واضح. إلى اليوم غير واضح هدف مؤتمر الحوار الوطني.
هل هو علاج نفسي من 565 شخص كانوا مقنوعين يتحدثوا؟ هل هو صياغة دستورية قانونية؟ ما الهدف من هذا الشيء الجميل؟ أنا أخشى ما أتحدث عنه اليوم، هو أخشى أننا منعنا من فرص الحوار المستقبلية. ولم أسمع أحد يقول أنا ضد الحوار بهذا القدر، ولكن فقط ضد العملية التي تجري حاليا والمسمى حوار، لأنها سمها ما شئت إلا أنها حوار. فيما يتعلق في الحوار الوطني صحيح، يعني لا فرصة أخرى أمام الشعب اليمني غير الحوار، لكن القضية تتعلق كيف كانت مدخلات الحوار حتى ننتظر مخرجات. في إشكالية في المدخلات، من أعتقد أن الجميع يعرف هذه الإشكالية جيدا، خصوصا فيما يتعلق بأحقية الشباب المستقلين أو الشباب بشكل عام، سواء المحسوبين على التنظيمات والأحزاب السياسية أو المحسوبين على المستقلين. طالما وإن المدخلات كانت خطأ، فطبيعي جدا أن تكون المخرجات خطأ. لا أفهم صحيح أنه كيف من كان جزء من المشكلة ممكن أن يكون جزء من الحل. الحوار لا يمكن أن يكون بين المتفقين أبدا، لابد أن يكون بين مختلفين وبين فرقاء. لا يمكن أن نطلق غير الحوار لأنه حوار. صعب أن نطلق عليه أي مسمى آخر. إن اجتماعنا الآن هو دليل أو مؤشر قوي جدا على نجاح الحوار، أو على أن النجاح سوف يأتي إن شاء الله بإكمال مخرجات الحوار والخروج بالمخرجات النهائية له العقد الاجتماعي الذي نتمناه جميعا، والذي نطلب يكون فيه الحقوق والمواطنة المتساوية وكل المطالب التي يطلبها أي مواطن بسيط. لما تقول انه كل الناس موجودين داخل الحوار، ممنوع اي احد يتكلم ضد الحوار، هذا اعلان حاد مش اعلان حوار. انا لا امزح، انا اخاف والله واخشى كثيرا انه لا يوجد احد من خارج الحوار يدافع عن الحوار، بل انه من الاطراف التقليديه التي تعلن الحرب وليس تعلن السلم، لا احد مستعد ايضا ان ياتي مكانكم ليدافع عن الحوار. ما تقدمون لي بالشكل المسيح المخلص واسطوره، انا لا اعتقد ان هذا امر يعني وتجربه عالميه، هذا نوع يعني ينفع بروباغندا وليس صلاح يعني تفكير جدي وحقيقي كأي قضيه. ممكن ان نجادل عن الحوار او للحوار على انه تجربه قد تنجح قد تفشل، لكن لا يجب ان نورط انفسنا بتقديمه على انه المسيح المخلص كأي منطق من المنطق، لانه هذا غير دقيق. مؤتمر الحوار على العكس من ذلك جاء لحل القضايا او قضايا الناس ومظالمهم. ال 20 نقطة 11 نقطة اعتقد ان اذا تمت على مستوى الشمال والجنوب هي التي ستكون انجع لهذا الحوار. الهدف الاول يقول ان مؤتمر الحوار جاء ليفي بتطلعات الشعب بما يعني يلبي طموحاته في المستقبل. يعني هذا الحوار عبارة عن خروج بتوجهات دستورية. أنا كمواطن بسيط دائما ما أنظر إلى ما هو الذي وصل إليه. هل أنا تحسن مستوى معيشتي؟ هنا تحسب الأمور بهذا الشكل، لا تحسب بالقوانين وقرارات وشوية نخب وشوية دكاترة ومثقفين يعرفوا يركبوا جمل على بعضه وشغالين غالبين الله. الكلام يجب أن يلمسه المواطن البسيط، هذا الذي يجب أن يفهم ويعلم. الذي خرج في ثورة ومشى في المظاهرات وسحل وقتل وجرح هو الإنسان البسيط. الأطراف المعنية المتواجدة والمصارعة للأمس والمتقاتلة هي الموجودة، وهي الأفضل أن يكون الحوار معها، أن نتحاور مع الناس البسطاء. ليش من سبب المشكلة؟ من كان سبب المشكلة ومن كان سبب القهر والظلم والدمار والدماء وسفك الدماء في هذا الشعب هو يجب أن نتحاور معه. وعلى قال أن الحراك الشباب، المرأة، الحرية، هؤلاء أطراف معنية، وهؤلاء أطراف كانوا مغيبين عن الساحة السياسية والآن وجدوا بصورة قوية. عندما خرج الشباب إلى الساحات للثورة لم يكن مطلبنا أن نحاول من يحكمنا. كان مطلبنا أن يخرجوا أن يعودوا إلى بيوتهم إذا يكونوا قد ارتكبوا جرائم أو أن يذهبوا إلى السجون لمحاكمتهم. عندما نذهب نحن وإياهم سويا إلى طاولة المفاوضات في ما يسمى مؤتمر الحوار الوطني، أولا هذا اعتراف ضمني بفشل الثورة. فشلت الثورة، نحن اختلفنا مع هؤلاء الأشخاص معها بسبب سياساتهم، ونحن الآن دخلنا معهم في حوار ودخلنا معهم في حكومة نمارس نفس السياسات، نسعى إلى نفس النتائج، نقوم بنفس الأعمال التي قاموا بها. وهذا يعني أو يعبر عن مشكلة في الوعي اليمني، أننا نرفض الفساد لأن الفاسد شخص آخر. عندما نكون نحن في الموقع
نتحول إلى نفس الشخص الفاسد ولكن بمبررات أخرى غير التي كنا ننظر بها من قبل. فبناخذ 5 أسئلة، بنعطي فرصة للإخوة أنهم يردوا. المطالب أكست في طبعا الدستور، وفي أيضا فرق أو الفرق التسعة من مطالبنا حل القضية الجنوبية، من مطالبنا أيضا التنمية، من مطالبنا استقلالية الإعلام، استقلالية القضاء، ومن مطالبنا أيضا محاكمة ليس النظام ولكن محاكمة القتلة والذين حصنوا من شركاء الثورة، الذين حصنوهم اللقاء مشترك ومنحهم حصانة. نحن الآن تبنينا مشروع الأزل السياسي. الأزل السياسي من أراد الحصانة أن لا يمارس السياسة، ثم بعد ذلك أن تبني القضاء، ومن لديه ومن اتهم بقضايا قتل وفساد سوف يقدم إلى المحاكمة، لكن بعد إيجاد الدولة، لأن الدولة الآن ضعيفة. حول الحوار، هل هو تسوية سياسية؟ طبعا الحوار ليس تسوية سياسية. هناك حوار بين الفرقاء السياسيين، أضيفت إليهم 3 مكونات أساسية، هي مكون الشباب والمرأة ومنظمات المجتمع المدني الذين لم يكونوا أساسا شركاء في اتخاذ أي قرار سابق، ولكن الآن هم شركاء. وبذلك أنا أؤكد لك ممكن هناك حوار مع فرقاء سياسيين ولكن لأجل مصلحة المواطن، ومن يتبنى هذه المصالح المواطن الناس العامة هم هؤلاء المكونات ال3 الذين جاءوا من صلب المواطن. إذا وجد قضاء مستقل بالصورة الصحيحة والسليمة لن تروح دماء الشهداء. بالفعل فترة غير كافية على موروث ثقيل. أنا ما طرحته إنه من 63 أقصد إنه أرد على الأخوان إنه بالفعل فترة قصيرة جدا جدا جدا، ولا يمكن من خلال إصلاح هذا الموروث، لكن هذا ما لدينا. أعتقد لما بلحقش الدولة المدنية، أعتقد هذا. وبين الحوار ومؤتمر الحوار فرق شاسع، احيانا لا علاقه الامرين ببعضهم، لازم نحن نفرق هذا التفريق. انا لا ازال اعتقد ان امام اليوم 3 خيارات، هي اما الحوار او الحوار او الحوار، حتى لو تحاربنا 20 سنه، بس مش بهذا الشكل، لانه انا مع الحوار، لانه اعتقد ان الحوار هو الشكل. عندي مشكله مع ما يجري حاليا، هذا واحد. انا ارفض جدا التشدق كثيرا بمديح المجتمع الدولي وعقدته الناقصه تجاه الاشقاء. أنا لا يهمني ماذا يقول الغرب، لم يتظاهروا ولا يسمعوا مشكلة ولا يسمعوا جوع في صنعاء أو عدن، يهمني ما يقوله الذي في تهامة في حجة. هناك مواطن داخل حجة، داخل تعز، داخل إب، هذا يجب أن يكون اهتمامه. عمم التجربة إلى تعز وليذهب العالم إلى الجحيم إذا كنا مخلصين. أنا لا أمزح في هذه النقطة. العقدة اليدنية يجب أن نتخلص منها بعقدة النقص تجاه الآخر. أشكر بشكل كبير الإخوة المتناظرين على سعة صدرهم. أشكر المشاركين الذين كانوا متفاعلين بأسئلتهم وطروحاتهم ومتابعتهم بقائهم معنا.